صنع يرقصنا عنديتنا مصحفنا بالإذن في الصميم يورنا لزمرا ليوطنا لانا لهون منغسي لانا لهون سلامكم يزحلي كورات تخاتاتتي هزو كريستيان أرثوذكساويان حزن ركولو أوردنا صوخيو عوداسيل ጨርቆስ ህፃን ቤተክርስቲያን ንርከብ ማለትዩ ብሕዋትና ትእዛዝ ያው በሓፍትና ትእዛዝና እዙ ኣቑሑ ቤተክርስቲያን ዚ ሒዝና መፂና ዘለና ማለትዩ ከምቲ ትሪእዎ ዘለኹም ብጣዕሚ ደስ ብዝብል ዕንቀዋይ ዝኾነ ኣልባስ ሒዝና መፂና ኣለና ከምቲ ትሪእዎ ኣለኹም ያው ሓደ ናቦና ሓደ እውን ቃሪኡ ናይ ሓሙሽተ ቀዳስያን ሙሉእ ናይ ሓንቲ ቤተክርስቲያንና ሒዝና ተረኺና ላውዚ ቤተክርስቲያን ዘለና ማለትዩ ኩራት ኣሕዋትና ስለቲ ሓሪና ስለቲ بقنعنا التوززنا خرات حواتنا ونبتعمينا نمسكن يا حزي ጨርቆስ ህፃን على عوداسي للتهالة كم زتري وزل لهم أبوتاتنا معرقهم يركو مالتيو بحفتنا دستا حالة سلاسية تعزيزنا لو زبيت خرسياننا مسئنا زلنا خرات ولدنا ون مكعر رخلنا مكعد سلنا كم زينا يا برهان كيني خلنا أبوتاتنا دس خلنا يخلاتنا أو زي ترخينا زلنا مالتيو بجاوي هرسلا زخنا خلو استحرق زي ما سقولنا أمسكن الناس اللي جايين كلهم سي غنينا هو مسكين على بحثنا على نجمع يا غنينا عدتاتنا زلوا بتلي عدتات زلوا زخنا يكون أما رعي يكون على بيت خريستيان يكون طعمي ما يغنيلنا عللتا خن عللتا زمرا يقرلنا عاوزي زلكم وبتاتنا ون حقوس يقبع مالتي سلتي لطقعكم سلتي لمسكنكم مسكننا يقبلنا حزي دما ياو حافتنا دستا على سلاسي يا عزيزاتنا زل لاوزي بيت خريستيان زلواسي بطعم عبي لسيو بأسرار حلوون صفف لا أسرار ح ياو أماليو زمتأيو زلواس زي زعنقايزي لسي مالتي كاو لسي كل ما تصير ما توسخون زي حزنا متينا لنا مالتي زي أنا أنتي تمسلكم أو قطرات بيت خريستيان نفولتينا ياو تاوت موتي سلل تشجرو زي لتاوت موتي مالتي تاوت أو زي تشكيم أنبا كل 9 ساعات يكون 3 ساعات يكون زقوم اللي يجي بخالي خالص خلاقين متعامي سلرور وما بوتاتنا خير بوتاتنا يزيون مصي زلما زي علىون زحفتنا نايتاوت مشكون وسخلا كمتم عبوتاتنا كتما زلو دميقم بزي تاوت دميقم قوصوا خلو او قطرات زلو بوتاتنا ون بو حقوسو بدقمسي تحقوسو نايتاوت مشكمي علباسون يتلنا الى الله صوت تحفنا مالتيو كم زي غير عزيزاتنا زلا حزي لا بوتاتنا هنبلينا مالتيو كرات حتات تسلون لزحا قالكم لدستا قالكم مالتيو من رقبلنا ياهم ابدغيا تركب نحنا تعززتينا وش تعدخينا مالتيو لا اخاتم قبلو انا وزي احنا من احنا الله مسجدنا هنا نحنا لنسجدكم الاخاتكم الى على وزي بتاعنا صحاتكم فريكم خامتات وعنا لهنا خير تحفتكم جنسات بهلا أزلولي تبوتا أزلا تبوتا خينا إزاهير يصل الله ولا تخينا ولا لا تحقوس قم تخينا دم من قصة سمايات يورس أملك ويقول تحجرك خموت أي ترفن مو أحبت جزيين بإغزلا خم هذي أليسكم نعني لكم لسما قوس لسهران أليس جيتا يقبل الله تخواتنا دم عندنا لون لغات كيكم تلقكم ملكتكم تفصموا بقري بسلامات لو زي ما مساهم إذا هي وقعهم يجتولكم إذا هي وقعهم يجتولكم هذا ما فعلنا يو أننا رسنا يو سمكمن عدكم من يقصنا من هنا وناي إكيه وتوصله هاتياتو لا ننتلهم إكوكم بالمتكمون هاتياتكم يسرائيلكم المالنا أذا جمنا يودا سارم نقولكم كنا مسكنكم هنا زي هذا أن تجبركم حسبكم يسمركم حسبكم يسمركم من قصة سمعت حفلكم ماتي مرأة صاروا دينان والويو نحنا نتجد هذه يطرح لي كنا زلم عالتنا نونايا نانا على إزاهر
ناندا بيتايلي هسلاسي ناولادي أيو شهون الأسم بنايم هنبي سون كايم سيم سريح ما كايم سيم قدي أمه هنا ليلة 5 شيء حدود ليلة 5 شيء حدود زنا علي جاهي خي ولا هم اللي خنا نويل لنسرنا ليلة عسرة برنا أي حدا مع في ذنبه وزينا من يونا يا نازي خاطره تقدر لا يهفت بالبهال زنورة أو هنا بدقة هنا كلما راح دق بيتالي هي ثلاثة مهاب مصوات كم تحق متحف ذولا كم يتعي تسرقي بمصوات بقربان بمسعام يسري هاتي أصله هنا قدمي هناك قدمتي كنتات ممصو أنت فهم يسألني حلو حتى مستسري قبر له أماني المتحف اليوم بحر هنا من جزء نا علي ظاهر اليوم نقرأ بس قدس اليوم ميكائيل من كامو اليوم سئلته ونزيون تمتين سلذيت جزاء وهو تعدل أيو الدليل ورا لهم نا مريت ون بمريت لا دلات يكونون وليد من حق سلو زريء من العلم قال له أطريم لمن يلي ورا لهم كم تتقاصد حراي ون نو هاوي بركان العوي ترسم قدم سمعت كم تلبد ونجل قدسنا متحف قدسنا ذا أزذا ملايكة ورهن كم تلويس نايجنا لو يسام القبل وهم أقونا تفهم ننصف لهم القبل لهم لما قصتنا نستحول لهم بحرخنا تقول يقول لهم أمنا إذا هي تقبل سهزون بقولك بناي أجري بناتنا تأجري من ذلكنا أجرا إحنا نخلي جورنا صنعي يرقصنا عنديتنا مصحفنا بالإذن في السمي جورنا لزمرا ليوتنا لأنا لهون من قصي لأنا لهون إنجرا حرس حرسين نقدر يلي يفترنا بثنياتكم بركة كم غير يظاهرون يتعرقنا حواتنا لي أنيلنا ساعتهم كاسجنا نفسنا حسنا لكم سرح موكيركم يرى ولا بس حتى لكم مقدت عنكم ساعتهم ساعتهم لي أنيلنا كذي موجاسي لهم يكون وديه يعني نبنا بس ممكن بزخانة قدموا لي هم هاجرهم بس هون تقولي جنوا زيننا لعوانا الناس كم تمدك كنا أنا بناي الرأي مالي كم حدا بنا خنا كنا مؤززون كنا خورم يرئني أقول ترى خدمة أملاك تعدنا مزنا منه سعادة كران جرفنا أنا دستاه اللاسة سعادة يجرنا فقر يفترنا ودي طعمين أنا مسكنا بطاتنا سلاتي دس بالمرقاكم زطحنا ون طعمين أنا مسكين أخاتهم لا نقول زمانكم يباركنا ونمتعنا هذنا فقدم لهم أبونا زولوا نحنا قبله الميدان بهال استفعل عليه بطاتنا تجاي قدامات يهون كمدي بخاميرا يهون بوشت أو يهون مصواتنا حواتنا تعززتينا استفعل عليه حاجة ذاتون يا النار أنا نخد دقهم هنا مالتي يا وكم مقالينا متينا مقاليو كم مقالينا على استفعل عليه بخصيانات نزر لنا مالتيو دي آياتنا هنا سلتي حسابكم وين وتعاملنا مسجن خذت حقنا لحسابنا